اي لا، ماكو اشكال، ماكو. فدوى فدوى قلبك. راح يجي، لا لا، ما لابس ابيض، لابس ابيض، يصير شوية ازدحام ويحشق روحه. هذا ظل يماطل بالسيارة حتى يشوف الازدحام يصير، يلا. هو راد يفوت يغني. يم ذول الشباب. شوف هسه. لا، بعد. يجي وراه. لا، مو هذا، لا. يجي هذا المرور مدري. اي، برا برا. وين وصل شباب ذولي؟ هذا، شوف هذا طلع. شوف راد يروح قبل. هذا الجواز. مبين بو، مبين. راد يطلع قبل. شلون يحشق روحه با، شلون يحشق روحه، بس شوف من التفتيش. يريد يطلع، يريد يفلت بابا. شوف ساعة. هاي هاي. سعد مو خلا. بالضبط. زيد. لزمه لزمه هنا. هذا من واقف هذا. لزم يديه. سلام، راح يختار يلزم اليد الثانية. ما شنو واقفين يباوعون العالم. العالم تبغى دور خرب ما دينكم. انتحاري. ما يوفرون إيه. شوف هاي المرة. هاي المرة صار تصوير بالنعال. وخري. بداية حركة طبيعيه، هذا راح يشهر. هذا. هذا الكردي ظل يصيح ورجع حزام. هذا السمين؟ هذا هذا الكردي. شيء هسه الكردي. هذا رفيق. باوع له، شوف. إيه، هو شاف الحزام، هو بقى رفعه، شاف الحزام. شوف شوف اللقطة. شوف الجقاره مالته خطير. وانا يبغى كاوبوي. الجقاره مالته خطير، ما يدرون بروحاتهم ايش بيه. ذبح ورجع. هذا عادل، عادل من هذا؟ السلام. سلام سلام العقيلي. سلام. سلام ظل مشلب بيده لحد ما اخذوه للجهة. سلام بطل. لا عاد حزام غريب. ما واضح البلازما. لا، واضح، كلش واضح. مو انت قبال، انت قبالها، انا جانب. السير كله مفتوح انه ما مقطوع السير. لا. لا لا. لا، جاي يفرغون السيطره. هاي بعد سلبوا به هنا. لا لا، ما عاد. هسه شو يريد منك؟ هذا لازم. هاي النسوان قاعد تطلع التفتيش. إي، ماكو شيء، حركة طبيعيه، ما حد. هسه شو يريد منك؟ اريده من نزل من السياره، هذا فاصل يحشر عنده طلقه. لا سيدي. ما عاد. هو ما قطعته، جاي يفرغ. ما عاد. سلام، لا، راح يطول هناك، يظل واقف هناك. إيه، فرغ. ما ادري شو يسوي ساعة. يلا، هذا مصطفى مصطفى. ما اشتغل عند. جاي اخذها بالنجده ورجع اخذها من ايده.